projection des sites Locta sur le plan 001. C'est-à-dire quoi? Le plan 001, c'est-à-dire le plan X, O, Y. C'est très bien. Donc, on va l'origine. Voilà, on va l'origine. Voilà. On dit l'axe X. Voilà, on va l'axe Y. Ou on va l'axe Z. C'est très bien. D'accord? Voilà, on va prendre le plan. Voilà, donc on a l'atome de QPK face centrée. Voilà. C'est très bien. Donc on a la projection, il y a l'atome à l'origine, ou la projection de l'atome à l'atome, et ainsi de suite. D'accord? Voilà. Remarque bien, l'atome qui est à l'origine il y a 0, ou l'atome qui est la projection de l'axe Z, il y a 1. D'accord? Il y a l'atome, il y a 0, 1. C'est très bien. Donc c'est la même chose pour les deux atomes. D'accord? Voilà. Donc l'atome il y a il a mis l'espace à l'axe Z. Voilà, l'atome il a mis l'axe Z à 1 ou il a mis l'axe Z à 0. يعني كذلك 0 1. دائما كنعملوا la projection à la référence ou la référence في la projection هو l'axe Z. C'est très bien. On a 0 1. Voilà, 0 1. C'est la même chose بالنسبه لهاد les deux atomes ديال الكوبيكا فاسونطري الا اختارينا هنايا فوالا لوريجين راه غنتلاقاو 0 1. داكور فوالا عندنا كذلك هنايا 0 1. سي تري بيان. فوالا رومارك بيان عندنا هنايا لاتوم غادي نعمل لها لا بروجيكسيون على هاد لو سونتر. داكور فوالا فوالا هنا كذلك هاد لاتوم. remarque bien هاد لاتوم كاينه في لاكس يعني في ان دومي ديال لاكس Y. فوالا ان دومي. دونك هاد الشيء راه ديجا شفناه يعني في الدراسه ديال كوبيكا فاس سونطري. فوالا دونك هذا فقط كتذكير. داكوغ دروكا غادي نجاوب على لا كيسيون. دونك هذا الشيء راه فقط ديال كوبيكا فاس سونطري مازال ما جاوبت على لا كيسيون. داكوغ فوالا دروكا غادي نعطي لا بروجيكسيون ديال لي سيت اوكتا ايدريك. داكوغ ركزوا معايا مزيان في هاد لا كيسيون. remarque bien. Voilà la première étape غادي نمشي ناخذ هاد l'atome. d'accord remarque bien غادي نختار هذا هو l'origine. d'accord voilà donc عندي هنايا l'atome ديال لو سيت لوكتا. d'accord donc عندي هنايا هاد l'atome. remarque bien هاد l'atome. Voilà, donc l'atome, on va la projection à l'atome. D'accord? On va le plan X ou Y. Remarque bien, on va le plan X ou Y. Bien? D'accord? On a l'atome qui est de l'autre, qui est le site octa. Bien? Voilà. Voilà, on va la projection de d'accord? À le plan. Bien? Voilà, c'est la même chose pour l'atome كذلك. Voilà, remarque bien. Donc l'atome غادي يجي لهنايا مزيان plus la projection ديالها. c'est très bien. كذلك remarque bien عندنا هنايا l'atome. voilà عندنا هاد l'atome غادي نعمل لها la projection. c'est très bien. donc غادي نعمل لها la projection. voilà donc غادي نعمل لها la projection. d'accord كذلك هاد l'atome غادي نعمل لها la projection. voilà remarque bien. إلا اختاريت هنايا هو لوريجين. رومارك بيان إلا اختاريت دروكا هذا هو لوريجين. هذا هو او. داكوغ دونك هذا هو لوريجين. فيت اتونسيون. دونك هذا هو لوريجين. هذا هو لوريجين. هذا هو اكس. داكوغ فوالا هذا هو ايكغيك. سي تري بيان. وهذا هو لاكس زد. Voilà, donc faites attention. La majorité des étudiants là qui dorment, bien. Donc remarque bien, c'est très bien. غادي ناخذ هذا لو بلان. مزيان. Voilà, غادي ناخذ هذا لو بلان.
فوالا دونك غادي ناخد هاد لو بلون مزيان. فوالا دونك غادي ناخد هاد لو بلون. رومارك بيان عندي هاد لاطوم كاينه في لوريجين سيتادير كوا. هاد لاطوم اللي كاينه في لوريجين يعني غادي تكون زيرو، وهاد لاطوم كاينه في لاكس زد غادي نعملها البروجيكسيون على لاكس زد غتعطيني 1. دونك عندي هنايا زيرو وعندي هنايا 1. داكوغ فوالا يعني هاد لاطوم غادي تكون شنو؟ غادي تكون 0 1 ديال لو سيت لوكتا. سي لا ميم شوز بالنسبه لهاد لاطوم، غادي تكون 0 1 فوالا ديال لو سيت لوكتا. سي تري بيان. كذلك فوالا هاد لاطوم سي لا ميم شوز بالنسبه لهاد لاطوم غادي نعملها لا بروجيكسيون غادي تعطينا 0 1 فوالا. دونك فوالا كذلك هاد لاطوم نو دونك فوالا دونك هاد لاطوم هما اللي عندنا 0 1 فوالا عندنا 4 فوالا. سي تري بيان. داكوغ دروكا غادي نمشيو هاد لاطوم فيت اتونسيون غادي نمشيو دروكا هاد لو بلون فوالا. دونك دروكا غادي نمشيو نعملو الاسقاط ديال هاد لو بلون فوالا. داكوغ دونك رومارك بيان هاد لاطوم دونك فوالا كاينه في هاد لاكس مزيان. دونك فوالا دونك هاد لاطوم اللي عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي تكون 1 دومي فوالا. كذلك هاد لاطوم اللي عملت لها لا بروجيكسيون هاد لاطوم فوالا. دونك فوالا رومارك بيان فوالا فوالا. دونك الى عملت هاد فوالا دونك الى عملت هاد لاطوم الى عملت لها هاد لو سيت الى عملت لها البروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلقى 1 دومي. دونك هادشي راه كيبغي شويه ديال التركيز. 1 دومي سي تري بيان. كذلك هاد لاطوم الى عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلقى 1 دومي فوالا. فوالا كذلك هاد لاطوم الى عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلقى 1 دومي مزيان. كذلك عندي هنايا لاطوم كاينه هاد لو سيت ديال لوكتا كاينه في لو سونتر الى عملت لها لا بروجيكسيون على هاد لو بلون اكس او واي. رومارك بيان هاد لو سيت راه كاينه في لو سونتر ديال كوبيكا فا سونتري. دونك الى عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلقى 1 دومي. C'est très bien. Voilà, voilà. Donc, les عايدين بلي كولور فيغ راه هما لو سيت ديال لوكتا. داكور دونك هذا هو الجواب ديال لا كيسيون اللي بلي كولور لو فيغ. سي تري بيان. Voilà. La question 5, on doit les coordonnées réduites des sites l'octa. C'est-à-dire, d'après la première question, on a déjà calculé le nombre des sites de l'octa de la qina qui sont 4, c'est-à-dire qu'on a 4 ديال les coordonnées réduites. Bien. Voilà, donc les coordonnées réduites, on a 4 les huma. Donc la première coordonnée réduite, et la deuxième, et la troisième, et quatrième, le centre de la centre. Bien. بالنسبه لهاد لاطوم راه هي نفس الشيء بالنسبه لهاد لاطوم، وكذلك هاد لاطوم هي نفس الشيء بالنسبه لهاد لاطوم، وكذلك هاد لاطوم راه هي نفس هاد لاطوم. اي فوالا كنغيرو فقط المعلم. مزيان. دونك لا بروميير ايتاب غادي نمشيو يعني نحددو المعلم باش نعملو الاسقاط ديال هاد لي سيت. مزيان. دونك غادي نختار هذا هو لوريجين. سي تري بيان. دونك هذا هو لاكس اكس فوالا، هذا هو لاكس ايغريك، وهذا هو لاكس زد. سي تري بيان. دونك بالنسبه لهاد لاطوم الى عملت لها الاسقاط على لاكس اكس غادي نتلاقى 1 دومي. رومارك بيان هاد لو سيت كاينه في النصف ديال لاكس اكس سيتادير 1 دومي في لاكس اكس، وهاد لو سيت الى عملت لها الاسقاط على ايغريك وعلى زد غادي نتلاقى 0. سي تري بيان. دونك الى خدينا هاد لو سيت الى عملت لها الاسقاط على اكس غادي نتلاقى 0. دونك هاد لو سيت اللي عملت لها الاسقاط على ايغريك غادي نتلاقى 1 دومي، وهاد لو سيت اللي عملت لها الاسقاط على لاكس زد غادي نتلاقاو 0. سي تري بيان. فوالا عندنا كذلك هاد لو سيت مزيان اللي عملت لها لا بروجيكسيون سور لاكس اكس غادي نتلاقاو 0.
فوالا الا خدينا هاد لو سيت عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس ايكغيك غادي نتلاقى 0. فوالا هاد لو سيت اللي عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى 1 دومي. فوالا الوغ 1 دومي. فوالا remarque bien كذلك عندنا لو سيت اللي كاينه في لو سونتر. مزيان كاينه في لو سونتر ديال كوبيكا فاس سونتر. دونك الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس اكس غادي نتلاقى 1 دومي. الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس y غادي نتلاقى 1 دومي. ولا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس z غادي نتلاقى 1 دومي. c'est-à-dire 1 demi, 1 demi, 1 demi. Voilà. 1 demi par x, 1 demi par y et 1 demi par z. D'accord? Voilà donc هذا la question 5. Donc هادشي راه تيبقى ثابت يعني ما كيتغيرش. داكور؟ فوالا الا عندكم بليزيور ديال الكيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير وبارطاجيو لي ديال لا فيديو مع تو لي ستوديو باش ان شاء الله توما ينضموا للقناه. اللي مازال ما اشترك يعمل الاشتراك باش يزيد يدعمنا اكثر. اي فوالا بون كوراج.